السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم، ويا رب دايما كده ينعاد عليكم بالخير. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا، وهو نزيف اللثة في الصيام. انه في بعض الناس بيحصل عندهم نزيف في اللثة بشكل مستمر ومع الغسيل او عدم الغسيل. الناس اللي بيحصل عندهم نزيف في اللثة نتيجة الغسيل ده بيكون فيه احتقان في اللثة، والاحتقان ده بيبقى بسبب التهاب او جيب بين الاسنان وبعضها. الجيب ده بيكون زي فتحه كده بين السنتين بيدخل فيها الاكل ويتراكم، وتبدا البكتيريا تتكون ويحصل الالتهاب في الانسجه بتاع اللسان. مع الغسيل وزياده الدوره الدمويه اللي رايحه لمكان الالتهاب بيحصل نزيف للثه. فما تقلقوش يا جماعه، الناس اللي بتغسل وبيحصل عندها نزيف او بيحصل عندها يعني ان هي بتلاقي دم على الفرشه، مفيش مشكله، كمل، لان ده نتيجه احتقان اللثه او زياده الدوره الدمويه نتيجه الالتهاب اللي موجود في اللسان. فالنزيف النوع التاني من النزيف اللي هي الناس اللي عندها ضعف في الشعيرات الدمويه